السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد، واليوم عندنا استعراض الحساب. شباب، هاي السلسلة بعض ال YouTuber يسووها، انا اعتقد اكثر واحد اسوي بيها، لان بس فيديوهات اللي انا كنت اعملها قبل عن استعراض الحساب عملتها خاص، يعني ما حد يقدر يشوفها غير بس انا. اليوم قررت بعد ما عملته خاص انه استعرض حسابي مرة ثانية، والحساب تطور عن قبل، فبس خليكم مع المقطع. طبعا كل اسبوع انشر فيديو، وهذا طبعا يعني تقريبا سحبة يسموها، او يعني انا لست YouTuber كبير حتى انشر كل اسبوع فيديو، بس انه يعني تخيلوا اليوم اللي انا قاعد اصور بيكم هذا الفيديو بعد كم ساعة عندي امتحان انجليزي، يعني وانتم تخيلوا. فيلا عادي. اول شي ال profile، مستواي يا شباب 58. ال clan اللي انا داخل بيه اللي هو clan ي WOC، اللي يريد يدخل ال clan يكتب لي بالتعليقات. حلو، عندي هواي fire pass ات شاحنهم، بس ما ادري ليش حاط بس fire pass واحد. نمط فردي، شوفوا شو، شوفوا بس، شوفوا النمط الفردي، 28 game، 56 kill، وانتم متخيلوا، ثلاثة انتصارات، 40 game، انتصارات 17، قتالات 175. تخيل قتالات 175، 107 طلقة رأس. okay، ندخل على skin ات الملابس. عندي skin القرش، من افضل ال skin ات يعني احببتها في العالم، لاني شباب skin القرش في للرجل وللأنثى، يعني اثنين يصير، وهذا هم يا شباب رجل، هذا هم يا شباب، ولو يعني كرجل مو حلو يصير، بس يلا عادي. بس شباب skin ات يعني خرافية، لا حد ينكر. هذا يا شباب مال fire pass، اعتقد اول fire pass شحنته، لا مو اول fire pass، لا لا لا، هذا ال fire pass اللي الرقصة مالته من احب الرقصات الي. وعندي هذا skin اللي هو نزل مجاني بس قديم. okay، هذا منو يتذكره؟ عندي هذا ال skin، ما اتذكر منين اخذته والله، ما اتذكر، بس الشعر يعني كلش حلو. عندي هذا ال skin اللي اعتقد بمكعب، اعتقد انا اخذته عشان كمامة، كمامة اسطورية. وعندي هذا فقط. Okay، نجي هنا، عندي هذا من ال fire pass ات الاسطورية يا شباب. شوفوا التيشيرت كيف يدور حواليها هاي، نعم تأثيرات. شوفوا التاج، شوفوا الشنب، احب شي لي الصبغة والتيشيرت. شوفوا هذا، لا شباب، من اسوأ skin ات اللي عندي. هذا fire pass شحنته، ما اعرف كنت احس، بس بنطلون حلو يا شباب، بس بنطلون. هذا skin يعني مال fire pass، هو انا اخذته عشان هاي الرقصة. Okay، من افضل skin ات واندرها في حسابي، skin هذا نزل بحاضنة، انا عاجبني القناع. شوفوا قناع الارنب الاسطوري، وانا لوني المفضل البرتقالي للمعلومة، يعني اللي يتابعني قديم راح يعرف. Okay، هذا الله اكبر شباب، هذا التيشيرت مالته اسطوري، بس البقية لا. هذا fire pass للعلم. عندي هذا ال skin اعتقد مكعب، اعتقد عندي هذا ال skin، نزل بعملات تتذكرونه بس قديم. هذا ال skin يا شباب نزل قديم في ليلة التنين، هذا نزل بش اسمه بالحاضنة اللي بالجواهر اللي في بطاقات زرقاء اذا تذكروها. Okay، هذا اعتقد مكعب على مود الشعر، اني على الشعر انا اخذته. هذا ما عندي غير بس التيشيرت هذا، اي مكعب ومن اجمل ال skin ات. هذا جوكر ايضا مكعب، هذا نزل جديد حديث يعني في حدث. هذا يا شباب يعني ما اتذكر والله، ما اتذكر، اذا تذكرون اكتبوا بالتعليقات. هذا مال اولوك ما له اي فائدة. لا لا لا، ارجع ارجع، وين كنا؟ هو هذا مال اعتقد hero. هذا skin اعتقد بعملات اخذته، هذا مال hero، مال hero. عندي هذا ال skin اللي ينزل ما اتذكر والله، قوله ما اتذكر هذا منين اجى. هذا اعتقد بعملات، هذا لا حدث، اعتقد حدث اذا تتذكرون. شورت حلو. بس عندي هذا ما احتاج اقول لكم منين اجوي لان لا يتاخر الفيديو. Okay، انا شوفتكم اللبسات كامل. قوله هذا عملات. هذا شنو؟ هذا ايضا عملات، الناس ما اعرف ليش كانت تستخدمه هواي. هذا okay، هذا اعتقد والله ما اتذكر. okay، نجي هذا بس عندي التيشيرت هذا. يا شباب، شيء نادر، شيء اسطوري، اذا تتذكرونه، يعني نزل بحدث ونزل الى تقليد، يعني skin تقليدي إله، بس هذا اجمل من skin تقليدي إله. يعني skin هو اجى skin نفس البنطلون، بس يتغير بالالوان ويتغير بالشكل. هذا نزل بعملات، من اسوأ سكنات الكلاوية. هذا يا شباب ايضا بعملات. هذا ايضا عملات. هذا والله ما اتذكر، اعتقد حدث مجاني اعتقد. هذا بيجيني سكايلر يقول لي: انت ما عندك هذا ال skin. هذا وانا عندي يا سكايلر، اذا تشوف الفيديو، يعني هذا وانا عندي skin. هذا بيجي من هذول يا شباب، من هذول. هذا شو يسمونه؟ token. okay، وين وصلنا هنا؟ okay، هذا الشعر اسطوري. هاي بدلة. هذا ما اعرف ايش تحس لين اخذت هذا ال skin، بس يعني ما اعرف والله، حتى ما استخدمته هواي. مال دراغونور هذا. مال كونفو. خلصوا السكنات. اي والله خلصوا. هذا التيشيرت نزل مجاني. هذا مال كوبرا. هذا. okay، خلصنا من السكنات شو اسمه، عندي هذا بنطلون الزهري، اتذكر شحنته بفلوس، مو حدث مجاني. هذا مع هذا التيشيرت يصير. هذا يا شباب بنطلون. هذا عندي يا شباب شي نادر، يعني شوفوا مثلا هذول الاثنين، الصلعة والرجل الحافية، هاي يعني من اندر الشغلات او من اثمن الشغلات الموجودة في حسابي. نروح المجموعة، مو معجومة. okay، مجموعة في شنطة، هذول الجنطتين fire pass، وهاي اعتقد بفلوس، اي بفلوس، اتذكر شحنتها بمتجر غامض، وهاي برافيسور. okay، هاي fire pass، fire pass عندي هذه الجنط، اعتقد هاي fire pass على ما اعتقد. هاي اعتقد بفلوس شحنتها، والله ما اتذكر. oh my god، هاي لا، هم يقولون اختار، وانا اختارت هاي الجنطة، بس ما استخدمتها ولا مرة. دبدوب. okay، مظلات ما يحتاج. okay، هاي الصناديق. okay، كمان الصناديق. عندنا الزلاجة، ما اعرف شو يسموها. عندنا هاي، عندنا هاي، عندنا هذول. شوفوا شوفوا شوفوا، انا اجمل شي عندي هذا، وكمان هذا، وهذا fire باسات يا شباب. الرقصات من اجمل شي بفري فاير. قلب، رقصة الزهرة، هاي مال fire pass، ويعني من اندر الرقصات هاي مال fire pass. هذا هاي شباب اتذكر في هذا fire باسات، هواي شحنوا، بس كهذا وهذا مو هواي. لا، هاي الرقصة عندي، هاي عندي رقصة الضحكة مال hero. هاي المجانيات يا شباب، عندني مجانيات. هاي لا، بفلوس اشتريتين. ايوه، هاي لا، مجانية. قله هاي مال هز، مال كلاخانز. العب، تدرون هاي ما اعرف عندي هيك رقصة، تدرون؟ okay، dislike. السيارات شباب، عندي هاي من اجمل السيارات. هاي اعتقد هاي افضل شي. السرعة، يعطيني السرعة. حددها يا عبد الله، حددها، يعطيك سرعة. كيف اعمل تحديد؟ هي تتحدد يعني من هذا. okay، الدراجات هاي اجمل دراجة، هاي ما يحتاج، هاي ايضا، هاي okay، هاي وهاي سيارات يعني جميلة، نبقى على هاي. التكتيك، سيارات مهرج، okay. الصور، okay يا شباب. بعد شنو نستعرض؟ الاسلحة، ما ننسى الاسلحة طبعا. 4 M4، شنو MP40؟ M4 يا شباب، هذا وهذا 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 هذا هذا هذا. نجي على ال AK، هذا يعطيني ضرر، هذا يعطيني دقة ومعدل اطلاق النار. الدقة مال AK جدا يعني ضعيفة. هذا يعطيني مدى، هذا بس حرامات مؤقت، يعطيك ضرر في 2، يعني شيء اسطوري. معدل اطلاق النار يا لهوي، شوف والله هذا المدى وضرر، هذا معدل اطلاق النار. شنو رايكم نحدده؟ بس يضعف الدقة. يلا خلينا نحدده. SCAR من اكره الاسلحة اللي عندي، لان ما عندي سكنات قوية إله. انتم تعرفون يعني الناس اللي عندها SCAR تنين وما اعرف يا هم. ال Groza من احب الاسلحة اللي عندي وافضلهم يعني عندي. هذا اخذته اتذكر بهاي الحاضنة اللي بتاع سكنات الاسلحة. FAMAS XM8 ما عندي، AN 94، بلازما ولو ما استفاد منه. بلازما كان موجود، ليش يعني ماكو حاليا؟ AUG، البارافار من افضل الاسلحة اللي عندي. بندقية SKS، SVD Dragunov يعني نقار. يا حبيبي خذ هذا النقار، مو خذ هذا النقار، لا بيضعف لي الدقة وانا احتاج الدقة. M60 هذا ما احتاج هذا السلاح، بس يلا خليني استعرضكم. كورد، UMP، MP5 هذا يا شباب من افضل السكنات اللي عندي. يعني نزلت هو مجاني او مو مجاني، بس يعني تقدر تحصله، بس يعني شيء اسطوري. VSS، MP40 عندي 2، ما اتذكر منين جبتهم والله، بس يعني اسطوريين. هذا الP90 اسطوري. Tommy gun، تومسون، يعني MAC جزء جديد منو ما حصله. السباس، ال shotgun البربر، ال shotgun هذا الأوم. هذا يا شباب الأوم، يعطيني ضرر، ينقص المدة، المدى مو مدة. okay الطاوات، هاي الطاوات يا شباب عندي سكنات هاي كله. عندي هذا المضرب ما ادري شو يسمونه، الكاتانة الأسطورية اللي هي عن الجواهر على مداخلها، ونزلت وحدة مثلها بس مجانية. اللي أنا عندي منجل وأنا ما أعرف، والله ما كنت أعرف، والله العظيم ما كنت أعرف. والله ما أعرف يا شباب، صدفة أسطورية. اختارات خاصة هم وحركات. هاي القنابل. الثلجات، هذا الثلجات الأسطورية. عندي هاي الثلجة الزرقاء والحمراء من أجمل الثلجات اللي عندي. الحمراء أختارها لأن اليوتيوبرية الكبار ووايد وهذول حركات يستخدموها، فأنا عبالي إنه نفسهم، بس يعني بكيفكم يا شباب، شو تقولون قولوا. بعد يا شباب شنو نستعرض لكم؟ Clan. Okay خلينا نستعرض ال clan. أنا طبعا 15,000 نقطة، وانتم تخيلوا يعني العدد الكبير جدا. نور من أكثر العضو اللي يلعب كثير واللي يعني استفاد منه في ال clan، يعني متصل حاليا. وانتم تخيلوا الساعة ايش قد احنا، الساعة 9 ومتصل هذا في اللعبة. شباب اكو ناس دزلي، يعني بنص اللعبة دزلي، اكو ناس. ما اعرفهم، يعني يجون الاعضاء 30 من 30. خلي اصفي شوية منهم. غيث ونور يا شباب، هذول اخوة يا شباب، okay، هذول اخوة في ال clan هذا. نقاط ال glory اللي عملوه في وقت قصير يعني في شيء اسطوري. العفريت طبعا، عفريت عنده نقاط glory جدا ضخم، بس ما اعرف ليش خرج من ال clan ورجع، ما اتذكر ليش. هذا شين، هذا سكايلر يا شباب، من اقدم الاعضاء هو والعفريت. العفريت ثاني عضو، اما علي اللي هو سكايلر ثالث عضو. لؤي، okay، يعني تخيلوا في حرب كلانات ضد WAC، انا WOC، هو واك وانا ووك. okay يا شباب، عملت هذا حطيته ضد صاحب clan WOC، والله يعني ما اتذكر النتيجة، فاز او لا. يعني انا خرجت بذاك الوقت، كنت مشاهد وخرجت. هذول يا شباب الناس النفسية، okay، هذا معانا في الحارة او في المنطقة، شو تقولون نقولوا جديد يعني على ال clan. هذا مصري يا شباب، okay، شو من متابعيني ايضا. هذا من متابعيني، هو كتب لي اريد ادخل clan ك، بس ما اعرف ليش الى حد الان ما لعب ولا game. يلا الشخصيات. والله العظيم يمكن ما تصدقون، بس الوك اشتريته بفلوس، okay، هم اشتريته بفلوس. كلاخان لا، هذول مجانين. اوريون لا، مو بفلوس. ديمتري والله العظيم اشتريته بفلوس، بس ما اعرف نزلوه مجاني. هذا هم ما ادري بفلوس لو نزلوه مجاني، ما اتذكر. كورونا بفلوس والله، هو وسكايلر كلهم بفلوس، كلهم بفلوس ونزلوها مجاني. الحقراء يا شباب، والله ندمت. اولا اول مرة اشوفها. okay، وين الوك؟ لا، okay. حيوانات الله يكرمكم. نسر اشتريت بفلوس، باندا بفلوس، سيد واقر بفلوس، سيد واقر صناديق، فتحت صناديق كنتم تخيلوا. دريكي بفلوس، روكي ما اتذكر، هو وروبو باتي العميل هو، هذول ما اتذكرهم. بس يعني بطريق من احب الحيوانات، يعني نزلوه مجاني او يعني ما له فائدة صار بال game. okay يا شباب، الى تنتهي هذه الحلقة. اذا ما سويت شيء بالحساب يعني ما استعرض لكم بعد ايش استعرض لكم الاصدقاء، يعني ما ادري بعد ايش استعرض لكم، بس انتهت الحلقة الى هنا، بس مع السلامة.